هذا الشكل من السعال بسموه السعال الديكي أو الشاهوك، سببه خطر المضاعفات، خطر خصوصي عند الأطفال وحديثي الولادة، والسبب هو التالي: بكتيريا اسمها بيردوتيلا بورتوسيس يلي هي سببت هذا العدوى، وظهور هذا الشكل من السعلة يعني نحن بالمرحلة الثانية يلي حتى لو عطينا مضاد حيوي ما بيكون فعال مثل إذا عطيناه بالمرحلة الأولى. لذلك اكتشافها بالمرحلة الأولى يلي هي أول 3 أسابيع من حدوث العدوى ومعالجتها بالمضاد الحيوي كتير بيساعد على تجنب المضاعفات الخطيرة. لكن طبعا الأفضل هي الوقاية يلي بيصير من خلال المطعوم لهذه البكتيريا.